المسبية زينب الفاقدة الحسين الفاقدة العباس، تقول بالمعركة وطريت الخيوط وتوجع متوني ضربة الصوت. فدوى روح الهاي البتشة وهاي الدمعة. اي والله يا ابو علي الك يا حسين. بالمعركة وطريت الخيوط وتوجع متوني ضربة الصوت، جنب دليلي جمر محطوط. بيعت ما لهن حسها. شو تقول بعد زينب؟ تقول بالمعركة عاين ولا اشوف، وقلبي يا اخويا كاتل الخوف، كسر دليلي يوم الطفوف، اركض وادور واعثر النوب، وش طولها صارت الدروب، كونك تشوف اختك يا مهيوب. خويا حسين كونك تشوف الصار بيا، انا الخوف موتهن هديا، منين جتني الغاضرية، الخيل خويا وزلم هدات، وعلى عيالكم كل ساعة ردات، تقطع تعالي دل ودت. الحق علي انا ابو علي، إن كنت حيا فأدركنا، وإن كنت ميتا فأمرنا وأمرك إلى الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. تقول مشهود لك يا رباعة الفوت، بجهلك يا خويا نحكي بزود يا خويا، هالسلمتون من الضرب سود. بعد وين تروح زينب؟ تروح الكفيلها، تروح القمر العشيرة واحنا وياها. شو تقول له؟ بالله تقول له عباس خويا جلجل الليل. حق علي انا يا خويا، انا عباس خويا جلجل الليل، وكلكم يا بعد اختك مجاتي، انا وياك ما بي بعد حيل، جلجل الليل وحيل بايد، والضيم بالدلال زايد، انا احتام القلب ليكم ورايد. هذا اللي بيت يوجع القلب، ها والعذر منك يا مولاي يا صاحب الزمان. شو تقول الكفيلها وانت غيورها؟ شو تقول له كلهم التموا واحنا نسوان، والحيل من الغضم عايزان. الحق علينا يا اخوي ابو فاضل، كلهم التموا خويا واحنا نسوان، والحيل من الهضم عايزان. تدري يا خويا القوم عدوان. الله اكبر الله اكبر. تقول له بحماك جيت شلون بيه، والليل هالجلجل علي من الحزن بادن ايدي. لا هي ما قالت من الحزن، تدري ايش قالت زينب؟ تقول من الضرب بادن ايدي، جلجل الليل بغير والي والي والي، وانا مروض بحالي والله ولا كانت ببالي، جلجل الليل وأي سنة
خويا عباس ما ترجع علينا يا خويا، كل الهلا بجيت ولينا. والله يا يوم يا يوم يا يوم عباس الكتني، انا كسر دليل وزاد وني. خويا تلتل الليل وصحت عباس، ابو فاضل مروتك نظرة اصحاب حوائج نقسم عليك بزينب. تلتل الليل وصحيت عباس غريبة يا خويا بولية ترجاس. مو عامله منها مشيب الراس. بعد شو تقول ابو فاضل؟ تقول له لميت الاطفال وحرمكم، وباكر يا خويا نشيل عنكم، ناسينا ظن عمة ابنكم. يا هيبتي يا البيك فزعة، يا بطل يا المرغوب طبعه، تفارقني هايش كثور. خويا الصعبة الشمر كل ما بصوته لاحمتني لاحمتني انكسر، لكن الهيبة لاحمتني لاحمتني. تقول له لا هدت عشيرة، وينكم بني هاشم؟ انا لا هدت لا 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 هدت عشيرة لاحمتني، اشاجف عن يتاماهم بديها، اشاجف عن يتاماهم بديها. مر الحيدر عيوني، مر الكوم يحلي وما وصل طاريش خويا. انا مر الكوم ويقلكم بالسبي راحت، مر الكم ويقلكم يا بني هاشم بالسبي راحت. مر الكوم وانا كان المثل مضروب بي. رحمة الله على روح. اريد اختم بهذا البيت. سيد جعسم الطويرجاوي يقرأ هذا البيت يقول: مولاتي زينب على الناقة الهزيلة، وراس الحسين قدامها برمح، وراس العباس اخوتها اولاد اخوتها اولادها، تقول جسد الحسين وراها. بس تخيل الموقف، ما يطيها قلبها تعوفه، نوبة عاين على راس الحسين، نوبة على الجسد.